هلو بيبيز. اليوم كنت قاعدة وقلت واخدت شاور، ولما طلعت من الشاور كان لازم انه ارتب كتير اغراض اشتريتها كم يوم 2 days ago. فقلت ليش لا حتى اشارككم هاي الاغراض. فيا قررت انه راح اسوي الفيديو. وشوفوا انا لابسه تيشيرت تبع ماريوان انه كنت لابسه بيجاما، ودغري طلعت على بالي هاي الفكره المجنونه، اخذت تيشيرت تبع ماريوان وخليت مسكين مع ماريوان وجبت الاغراض. فخلينا نبلش الفيديو. اول شيء شوفوا حالتي ما انا حلوه ابدا، ما حاطه ميك اب ولا شيء، بس حاطه هي الجلوس من نيفيا. فيا اي دونت كير. ويلا نبلش. اول شيء راح اورجيكم القطعه اللي انا اشتريتها تبعي. ومن ناحيه الملابس اول شيء هاي القطعه اكيد شفتوها كم يوم، حطيت له الصوره تبعها في الانستغرام. فاذا ما كنتوا تابعيني في الانستغرام فروحوا واعملوا لي فولو، لانه عم يفوتكم كثير ستوريهات، لانه مو دائما عم نصور فلوجات ودائما عم يطلع ودائما عم نصور ستوري في الانستغرام. القطعه هي القطعه اللي كثير حبيتها. لونها كتير حلو، كتير حلو. هاي اللون عم يسموه لا موتارد ان فرنش، ما بعرف ان انجلش شو عم يسموه صراحه، ما عندي ولا فكره. المهم منقطه، وانا بموت بهالستايل تبع النقط وهيك شيء، لانه ابدا ما بيموت. هي كتير سمبل بس كتير حلوه. فيا الخريف او الشتاء او هيك شيء. هذا اشتريته من اجاند ام، كان ثمنه هو 9 باونات لانه اخذته في السولد. فكتير حلو، حبيته. كمان اللون كتير خطير لانه فينا نلبسه مع اي شيء. فيا كتير حلو. قولوا لي برايكم. وما بعرف شو صار لي حتى عم اشتري هاللون هالايام، ما بعرف باي ذا واي هذا مانو اصفر. عم حاول اتذكر اسمه ان انجلش بس ما بعرف ما اجى على بالي. المهم اخذت هالسروال اللي هو سبورت، فيني البسه للجيم او فيني اطلع به اذا كنت طالعه كتير بسرعه او هيك شيء. وفيه كمان هالديتيل بلاك وان، فحبيته كتير سيمبل بس كتير حلو. وكمان جربته وكتير ناعم. فيا كتير حلو. هذا اخذته من بريمارك بس صراحه مانو على برايس، فما بني متذكره برايس تبعه. ثالث قطعه دائما من نفس اللون هي كتير سيمبل، كانت متواجده بكل الالوان وكنت كتير متردده لانه اوريدي اخذت هذاك الفيرست وان بهذاك اللون. انا حبيت هالقطعه بهذا اللون بالذات، كان في روز، كان بلاك، كان بلو، all the color. بس كنت كتير حيره. اسماء قالت لي نو اتس اوكي خديها بهالكولور، والثمن تبعها 6 باونات وكتير حلوه كتير. فبنات اذا في عندكم جنبكم بريمارك فروحوا. هاي القطعه كتير مهمه انها تكون في شو اسمه في من بين القطع تبعكم، لانه كتير بتكون سيمبل بس شيك. ويا فيا شوف. واخذت كمان هاي القطعه، كمان هي little bit sport بس شو اسمه بازيك هيك شيء، مكتوب على امور forever، وفيها باريزيان تاتش تبع باريس. وهي كمان اخذتها من بريمارك. ام سو سوري ما عليها الاثمنه. وكمان فيها كذا الوان. وكمان اخذت هالقطعه اللي لبستها يسترداي لانه كنت معزومه عند واحد من اصحابه لماريوان وزوجته مغربيه. اكلنا كسكس. كمان صورت لكم في الانستغرام، هيك عم نقول لكم روحوا للانستغرام لانه بتفوتكم كثير اشياء حلوه. المهم شوفوا هالقطعه كثير حلوه. انا صراحه ابدا ما عم البس هالنوع من الالوان، صراحه اول مره راح اجرب هاي الالوان الكريزي وهيك شيء. مو اكيد بعد اني البس هيك الوان فاقعه، بس الاخضر والاصفر وهيك الوان ابدا. فميبي رح تكون اول مره، خصوصا اخضر بس لحاله. شوفوا كتير حلوه وعليها ديتيلز تبع الورود، كتير حبيتها. شفتوا كتير راقيه. فيا شو رايكم؟ وكمان البرايس تبعها ضيعته بما انه لبسته yesterday so sorry. وكمان اخذت هالتيشيرت. ليش اخذت هالتيشيرت؟ لانه اخذت لمسكين قطعه وعليها هارت، يعني فيها تجي انه يعني فينا نلبس ماتشين توجذر
مو كتير ماتشن، لانه انا ما كتير بحب البس كتير ماتشن with my daughter or my husband، بس بحب انه نلبس من نفس الستايل. لهيك اخذت هذه القطعه اللي اذا لبست انا وميزقين هذيك فراح البسها انا كمان. تي شورت كتير سيمبل وكتير كيوت، فيه قلوب خطوط وهيك شيء، في كذا قطعات مختلفه جميع انواع الالوان، وكلهم بثلاث لا شو 2 باونات و50. فيا برايس كتير حلو كتير. وانا من النوع اللي دائما برتدي اغلبيه الاوقات، خصوصا اذا بدي نروح لشوبينج ولا يوم عادي جدا، يعني بحب البس الاشياء اللي بازيك، يعني الاشياء تبع المريحه. في القطعه تبعي اخذت هذا الدريس. صراحه من الاشياء كمان اللي كتير مهمه تكون عندكم من بين ملابسكم هي بلاك دريس. فاذا كانت عندكم طلعه رومانتيك ولا عزيمه ولا شيء وما انكم عارفين ايش تلبسوا، ففيكم بس تحطوا بلاك دريس مع سم اكسسوارز اللامعه، عم يعطيكم تاتش كتير حلوه، كتير حلوه. انا اخذت هذا اوريدي، شفت اسماء في عندها واحد جابته من العراق وحبيته كتير. ابدا انا ما بدي النوع اللي عم نلبس هاي النوع تبع الدريس اللي بتكون يعني عم تبين الجسم كله على بعضه، بس لما شفت عند اسماء حبيتها واخذتها. بس هي ما أنا كتير عم يعني عم تبين الجسم كله. هي طويله حتى تحت الرجلين، وفيها اكمام لانه شتويه وهيك، يعني كأنه دريس محتشم. هذا كمان فيهم المحجبات يلبسوه ويحطوا فوقه جاكيت ولا شو اسمه شي طويل وهيك شي، فراح يطلع بظن انه راح يطلع على المحجبات احسن من اللي ما محجبات. وهذا ثمنه كمان 6 باونات. فيا انا كتير حبيته هذا الشوز. بعرف انه ما عاد في جو هون مثل اليوم، كانت عم تمطر وكان في كتير مو كتير برد، شويه برد، كانت ريح كتير قويه. وقبل ما اصور هالفيديو كانت كتير عم تمطر. المهم اخذت هذا، بس اكيد راح البسه اذا كنت عندي عزيمه في البيت ولا whatever. المهم لازم البسه. شوفوا حبيته كتير، صار لي زمان شفته واحد عند اسماء وحبيته كتير، وبزد انه كل البنات اغلبيه البنات لابسين هاي ستايل. انا ابدا ما اشتريت هذا من هذا النوع بالضبط، فاخذته. وكمان اخذته في سولد، والله ما له عليه البرايس، بس وماني متذكره اكزاكتلي البرايس تبعه، بس في كتير الوان وكتير حلو، خصوصا هذا لانه منقط وهيك شي، فكتير حلو. عم بقول كتير حلو كتير. too much مروة، don't say that. هي القطع اللي اشتريتها اغلبيتها من بريمارك. وهلا راح نروح للاشياء اللي اشتريتها من عشان قولوا لي جايز كيف عم تنطقوا اشاند ام، لانه نحن بالمغرب عم نقول اشاند ام لانه بالفرنسي. بالمانيا بظن انه عم يقولوا هنا اتش ان ام اور ها ان ام اي ثينك ها ان ام. يعني كيف عم تنطقوا اسم عشان ام. ويلا نبلش. المهم هالايام في كتير سولدات في كتير محلات. واخذت هاي القطعه اللي فيها ترو ستايل في قطعه واحده، حبيتها كتير. فيها ستايل اللي بازيك وستايل اللي كلاسي وجيرلي وكيوت وهيك شي. شوفوا فيها هون ورده واكمامه completely different عن باقي الثوب اللي في وسطها، فحبيتها كتير. يعني something crazy و different اللي عم نشوفه على العاده. كتير حلوه، كتير حبيتها. وهي ثمنها 6 باونات. ما بعرف شو صار مع 6 باونات، كل شيء ب 6 باوند. شو بظن انه خلصت من مشترياتي. هي من الاشياء اللي اشتريتها لميزقين من عشان M2. هذا هو شو اسمه اللي انا قلت لكم راح البسه مع التيشيرت اللي اختاريته لإلي، لانه فيه هارت، فبظن انه راح يطلع كيوت اذا لبسنا توجذر. هذا هو كتير كيوت وعليه قلوب، والقلوب فيها واحد من هالقلوب فيها وجوه، وهذا الديزاين كتير معروف باي ذا واي. وهي ثمنها 3 باونات. كتير حلوه، كتير حلوه. المهم وكمان اخذت هالقطعه اللي عم تحمي من البرد. او ماي جاد جايز، بتمنى انكم
تلمسوا هاد الثوب كتير ناعم، كتير ناعم تبع الاطفال. او ماي جاد، مثل الاحساس تبع البطانيه اللي كتير رطبه. او ماي جاد، كتير حلو، كتير رطب. هو ما في شي سبيشال، بس الثوب تبعه حنون. وهي 4 باونات. هاي اكيد لا الي نو لا مسكين، اتس كلير. المهم شو اسمه، شو اخذت كمان؟ اخذت هالقطعه لايناس تبع العيد. شوفوا كتير حلوه، انا بموت بهالديزاين تبع الاشجار، اوراق الشجر وهيك شيء. ما بعرف اذا بحق لي اصور لكم هي القطعه ولا لا، انه ما انا لا الي، بس اتس اوكي. هذا السروال تبعها، وكمان في تي شيرت كيوت. شوفوا عليه هون نحله، الديزاين اللي دارج هالسنه كتير حلو. وبزن انه انا راح اعمل ديزاين تبع ماي روم بهاي الشيء، لانه كتير مريح. كتير بحب انه نستيقظ على هاي الشيء تبع الناتشور، الطبيعه والبوزيتيف فايبز وهيك شيء. فيا وكمان اخذت لميزجين هذا الشوز من بريمارك، شوز اللي كتير حلو. هذا من اختيار اسماء بصراحه، ما هو اختياري ابدا. اصلا مبين كتير انه هذا من الاشياء اللي كتير اسماء بتحبها. اسماء بتحب الاشياء اللي كائنه ذكوريه، بس هي للبنات. قدام ايمان في ميزجين اخذنا لها هذه القطعه الجميله. شوفوا how cute it is. حبيت، اذا كنت اتمنى انه راح اذا لقيت شيء مثل هالنوع. صراحه هاد الايام ما عم تلاحظوا انه صار الديزاينرز صاروا عم يحطوا ملابس كتير اميزن وكتير على الموضه وكتير فاشن للاطفال اكتر منا نحن الكبار. ما بعرف ليش. شفتوا في هاي الديتيلز كتير كيوت. هذا من محل اوكي ويت، انا بعرف اسم المحل بس ماني متاكده، فما بدي جيب العيد مثل ما عم يقولوا. فهي مادر كير. المهم هذا من مادر كير، وكان ثمنه 15 باوند وصار في السولد ب 7.50 باوند. فيا هالمحل تبع مادر كير اللي بجنبنا راح يسكروا، لهيك سووا الصولد للمحل كله، بس صولد بس تبع 20%. بس انا متاكده انه بعدين راح يزيدوا شو اسمه الصولد اكثر. فبس في قطع حلوين، بس مالو للمسكين، ما حبيته للكبار. فيا اخذت هذا، ما وقته فور ذا مومنت صراحه، بس حبيت اخذه لانه اكيد راح تستفاد منه بعدين. اكيد راح تلبسوه هالسنه، بس يعني مو هلا بس يعني next month اكيد راح تلبسوه، ولا after next month maybe. فلهيك حبيت اخذه كمان لانه سولد وثمنه كتير مناسب، وحبيته كتير كانه تنوره، بس هو الجاكيت للبرد، وهالروز اللي عليه انا كتير بحبه. والثمن تبعه هو 28 باوند. تبع البويز بس اي دونت كير. انا سبق وقلت لكم مليون مره، انا بصراحه بدخل مثلا للشوبينج، بروح حتى اسوي شوبينج، بدخل على محل، اذا شفت شيء تبع البوي ولا الجير اي دونت كير ات اول. انا حبيت هالقطعه وعارفه اني راح البسها بطريقتي، فماني محتاجه انها تكون تبع البوي ولا whatever، ولا الجير ولا الومن ولا الشياب ولا whatever. انا لما بحب شيء بشتريه انا بلبسه بطريقتي، سواء كان غالي رخيص فري. فيا لهيك انا عم اعمل نفس الشيء مع ميزجين. من اول مره ازدادت عم البسها ملابس تبع البوي والجير وكل شيء، فانا احب قطعه بشتريها. لهيك هاي القطعه اشتريتها من تبع البوي من مادر كير، كتير حلوه الصراحه. كان عندي قطعه مثل هي انا وماريوان، بس انا كان عندي هون في الاخضر تبع اديداس، وهو بظن ما عندي متذكره اللون اللي كان عنده، بظن انه الازرق اللي كان عنده. فكتير صراحه كتير حلوه. وانا المشكله عندي الكبير مع ميزجين اني ما عم لاقي ابدا، يمكن هذه المره المليون اللي عم نقول لكم هذا الشيء، ما لاقي المقياس تبعها. وده اغلبيه الملابس اللي عم نشتري لها اياها
بتكون اصغر منها يعني 3 months 4 months وهيك شيء وهي already she's 9 months كمان مسكين why you are so small و you know guys لما نروح بنكون خارجين هيك شيء اغلبيه الناس عم يقولوا لي oh she's so cute how old is she عم نقول لهم 9 months عم يقولوا لي oh my god she's so small عم يقولوا لي كتير صغيره. المهم وانا بعرف هالشيء العالم كله عم تقول لي نفس الشيء but it's okay she's a little girl like her daddy. وهذه كتير حلوه بس والله ماني عارفه ماني متذكره الثمن تبعها. هيا شفتوا الفرق اللي قلت لكم هي دائما عم لاقي الاشياء اللي مثلا في السايز تبعها بتكون هيك يعني تبع نيو بورن حتى الفور مانث يعني تبع الاطفال اللي ما عم يتمشوا ولا ما عم يوسخوا الشوز تبعهم بس مسكين اوريدي صارت عم توسخ الشوز تبعها صرنا عم نحملها حتى تتمشى اوريدي عم تتمشى بس على ايديها ورجليها بتعرفوا وعم توسخ كتير ملابسها شو اسمه الشوز تبعها. لهيك انا ما عاد حابه انه اشتري لها شيء من هون بس ماني قادره الاقي السايز تبعها. لهيك ما بتعرفوا انه هي شوفوا هي استنوا هي تبع 6 مانث اوكي 6 شهور اوريدي كبيره عليها ما بعرف ليش بس اللي حلو في هاي النوع تبع الاحذيه انه فيها هذا الشيء يعني فيني احزمه وهيك فيها تيجي على السايز تبعها مو يعني كبيره بس ما راح تضيع فهمتوا علي. المهم هاي البرايس تبعها 4 باونات فيا. وهلا راح نروح للبرودويك وبيوتي ويلا نشوف شو اشتريت في البيوتي. اول شيء اخذت هاي القطعه من محل ماني متذكره اسمه اسماء اللي اخذتني عليه اول مره كنت اروح عليه. شوفوا صراحه هذا بارفوم وبودي بوتر او ماي جاد جايز والله العظيم ريحتها او ماي جاد ريحتها سومي يعني هي في البينك وريحتها بينك بتعرفوا هذاك الطعم تبع الفلاورز البينك فلاورز ولا السويت ولا كتير حلو كتير حبيتها والثمن تبعها كتير حلو بس كانت في السوق 10 باونات اثنيناتهم يعني البارفوم والبودي باتر صراحه كتير حبيتها. وفي عندهم كتير قطع كتير حلوه تبع البارفوم وكلهم زعما في السوق فحبيتها كتير او ماي جاد والله كتير حلو. راح احطها بالتيشيرت تبع ماريوان هيك كل حدا راح يشم. وكمان شوفوا فيها الفلامينغو كأنهم عارفين انه انا بحب الفلامينغو فحطوا لي كل الديزاين انا بحبه قطعه واحده. شوفوا كمان اخذت اليوم هذا الشيء 1 باوند. شوفوا جايز هذا اللي بتحطوا فيه بالماء ولا درينك ولا شو اسمه الفروت مع المي. شوفوا انا من النوع اللي عم بشرب المي والمي كتير مهم بالنسبه لنا خصوصا للبشره تبعنا بس جمالنا وصحتنا وكل شيء. شوفوا هاي القطعه الاولى عليها اناناس وخطوط لونها كتير حلو وفيها هذا الشيء اللي فيكم تحطوه في الباكس تبعكم يعني صراحه اسمى اللي نصحتني به عم يساعد على الاسترخاء يعني عم ريلاكس وكمان عم يساعدكم لحتى تناموا يعني مرتاحين اوكي. فهذا بظن انه اخذته كمان 1 باوند ولا 2 باوند ماني متذكر لا بظن انه 2 باوند كتير كبير فراح يكفيكم الوقت كتير كبير. هذا الناس اللي عندهم الشاور يعني البنوار ما بعرف شو اسمه بالعربي فحطوا المي وحطوا فيها وكأنه شكله على شكل حجر تعرفوا فحطوه فبيعطي احساس كتير مريح. هذا الشيء اللي عم نحط تحت العيون في الهالات السوداء بالكولاجين والذهب في 3 قطعات كل قطعه بتيجي معها 2 لا كل تحت اسفل العين. راح جربوا اكيد وميبي راح جربوا في فيديو معكم وراح نشوف
شو النتيجه تبعه، اذا كانت حلوه ولا لا. الكريم اللي ابدا ماني جربته، بس قريت الانفورميشن اللي حاطين عليه، لانه بصراحه انا كنت عم استعمل شو اسمه هذيك البراند تبع ايش، بديل الزيت تبع غارنيه اللي مرسوم عليه افوكادو، يعني افوكا هذاك. او ماي جاد صراحه كانه عسل حلو، بس انا ما عاد عندي منه خلص، ولازم يجيبوا منه المغرب لانه هون ما من بعد الدول الاوروبيه ابدا. فراح احاول اجيبه المره الجايه اكيد، وراح احاول اشتري منه كذا قطعه، لانه صراحه كثير حلو، خصوصا سواء كان عندك شعر كيرلي ولا ستريت هير. بالنسبه للبنات عندهم ستريت هير يعني بتعرفوا ايش، لما اجيبه اكيد راح احمل لكم فيديو عليه وراح نحكي عنه اكثر. المهم هذا عم يقولوا تقريبا ميكرو، في كذا نوعيه. اوريدي في عندي وحده اسمها خط نداء تبعي عم يقولوا ارجان مغربي، بس ما حبيته، مو لشعري ابدا. باي ذا واي شوفوا شعري اليوم كثير ما حلو ابدا، ما بعرف الايام ضيعت كثير شعر مني، وكمان شعري ما بعرف الايام ما ابدا حلو. فلازم احاول مو لازم ما حاول لازم ارجع اعتمد شعري، لانه احسن شيء انا بحبه في نفسي. فسوري بالنسبه للبيبول اللي ما بيحبوا شعري، عم يقولوا منكوشه ومدري شو، لانه لايف تايم في وحده ضحكتني بالكومنت بس عملت لها بلوك دايركتلي. المهم انا كثير بحب شعري، فاللي ما يحب شعري يحبوا شعري، لانه هو احسن شيء فيه عندي بالنسبه لي، فانا كثير بحبه. المهم I am crazy I know that. anyway فاشتريت هذا الشيء سانشاين بلوند تبع الشعر الاشقر ولا ما بعرف شو، كونديشنر. هم عم يقولوا كونديشنر يعني يستعمل من بعد الشاور كمان ككريم. شوفوا طلعت لي كتير حبات، ما بعرف ليش، ميبي لانه العيد جاي، لهيك وش عم ينتقم مني كالعاده قبل العيد وقبل اي عرس او حفله بيطلعوا له يحبوا. ثانك يو ماي فيس اي لاف يو. I'm kissing myself. anyway هذا شو اسمه، هذا الماسك كتير معروف، فانا ماني بحاجه ابدا انه احكي عليه. في كتير نوعيات، كتير different في كل واحد، في تبع الفروت، بس انا ابدا ما اقدر اثق وجرب البرودكت تبع الفروت، لانه بخاف كتير من الحساسيه تبع وشي. فاخذت هذا تبع البذور القمح. هذا الشيء تبع الرجلين، كمان لازم نعتني بايدينا وبرجلينا from time to time. وكمان اخذت هذا الشيء تبع الرؤوس السوداء، راح جربوا انا وزوجي، اول مره راح اقول زوجي، او ماي جاد، انا ومريمان في عندنا رؤوس كثيره، رؤوس سوداء. انا صراحه ما بنقارن مع مريمان ابدا، لانه هو في عنده كثير رؤوس سوداء، كثير بظن انه راح يكلفوا 2 من هدول. انا اخذت هذا تبع الرجلين، ماسك للرجلين، صراحه اول مره راح اجربوها. البراند اوريدي جربت عندهم تبع الرؤوس السوداء بس ما حبيته ابدا، لهيك راح اجرب هذا. وكمان اخذت الماسك تبع غارنيه اللي كثير مشهور، اوريدي جربته فيه من قبل، كثير حلو، ماني محتاجه انه اتكلم عليه، فجربوه اللي ما لساتو ما جربوه. وكمان اخذت هالبابلز تبع الشاور.